المزمور الحاد والثمانون لإمام المغنين على الجتية لآساف رنموا لله قوتنا اهتفوا لإله يعقوب ارفعوا نغمة وهاتوا دفا عودا حلوا مع رباب انفخوا في رأس الشهر بالبوق عند الهلال ليوم عيدنا لأن هذا فريدة لإسرائيل حكم لإله يعقوب جعله شهادة في يوسف عند خروجه على أرض مصر سمعت لسانا لم أعرفه أبعدت من الحمل كتفه يداه تحولتا عن السل في الضيق دعوتا فنجيتك استجبتك في ستر الرعد جربتك على ماء مريبا اسمع يا شعبي فأحذرك يا إسرائيل إن سمعت لي لا يكون فيك إله غريب ولا تسجد لإله أجنبي أنا الرب إلهك الذي أصعدك من أرض مصر أفغر فاك فأملأه فلم يسمع شعبي لصوتي وإسرائيل لم يرضى بي فسلمتهم إلى قساوة قلوبهم ليسلكوا في مؤامرات أنفسهم لو سمع لي شعبي وسلك إسرائيل في طرقي سريعا كنت أخدع أعداءهم وعلى مضايقيهم كنت أرد يدي مبغدور ربي يتذللون له ويكون وقتهم إلى الدهري وكان أطعمه من شحم الحمطة ومن الصخرة كنت أشبعك عسلا المزمور الثاني والثمانون مزمور لآساف الله قائم في مجمع الله في وسط الآلهة يقضي حتى متى تقضون جورا وترفعون أجوها الأشرار اقضوا للذليل ولليتيم أنصفوا المسكين والبائسة نجوا المسكين والفقيرة من يد الأشرار أنقذوا لا يعلمون ولا يفهمون في الظلمة يتمشون تتزعزع كل أسس الأرض أنا قلت إنكم آلهة وبن العلي كلكم لكن مثل الناس تموتون وكأحد الرؤساء تسقطون قم يا الله ديني الأرض لأنك أنت تمتلك كل الأمم المزمور الثالث والثمانون تسبيحة مزمور لآساف اللهم لا تصمت لا تسكت ولا تهدأ يا الله فهو ذا أعداءك يعجون ومبغضوك قد رفعوا الرأس على شعبك مكروا مؤامرة وتشاوروا على أحميائك قالوا هلما نبدهم من بين الشعوب ولا يذكر اسم إسرائيل بعد لأنهم تآمروا بالقلب معا عليك تعاهد عهدا خيام آدوم والإسماعيليين مؤاب والهاجريون جبال وعمون وعماليق فلسطين مع سكان سور الشور أيضا اتفق معهم صاروا ذراعا لبني لوط افعل بهم كما بمديان كما بسيسر كما بيابين في وادي قيشون بادوا في عين دور صاروا دمنا للأرض جعلهم شرفاءهم مثل غراب ومثل ذئب ومثل زبح ومثل صلم الناع كل أمرائهم الذين قالوا لنمتلك لأنفسنا مساكن الله يا إله اجعلهم مثل الجل مثل القش أمام الريح كنار تحرق الوعر كلهيب يشعل الجبال هكذا اطردهم بعاصفتك وبزوبعتك روّعهم املأوا وجوههم خزيا فيطلب اسمك يا رب ليحزوا ويرتاعوا إلى الأبد وليخجلوا ويبيدوا ويعلموا أن اسمك يهوى وحدك العلي على كل الأرض المزمور الرابع والثمانون لإمام المغنين على الجتية لبني قورح مزمور ما أحلم ساكنك يا رب الجنود تشتاق بل تتوق نفسي إلى ديار الرب قلبي ولحمي اهتفان بالإله الحي العصفور أيضا وجد بيتا والسنونة عشا لنفسها حيث تضع أفراخها مذابحك يا رب الجنود ملكي وإلهي طوب للساكنين في بيتك أبدا يسبحونك طوب لأناس عزهم بك طرق بيتك في قلوبهم عابرين في وادي البكاء يصيرونه ينبوعا أيضا ببركات يغطون مورة يذهبون من قوة إلى قوة يرون قدام الله في سهيون يا رب إله الجنود اسمع صلاتي واصغى يا إله يعقوب يا مجنن انظر يا الله والتفت إلى وجه مسيحك لأن يوما واحدا في ديارك خير من ألف اخترت الوقوف على العتبة في بيت إلهي على السكن في خيام الأشرار لأن الرب الله شمس ومجن الرب يعطي رحمة ومجدا لا يمنع خيرا عن السالكين بالكمال يا رب الجنود توب للإنسان المتكل عليك المزمور الخامس والثمانون لإمام المغنين لبني قورح مزمور رديت يا رب على أرضك أرجعت سبي يعقوب غفرت اسم شعبك سترت كل خطيتهم حجزت كل رجزك رجعت عن حمو غضبك أرجعنا يا إله خلاصنا وانفي غضبك عنا هل إلى الدهر تسخط علينا هل تطيل غضبك إلى دور فدور ألا تعود أنت فتحيينا فيفرح بك شعبك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصك إني أسمع ما يتكلم به الله الرب لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولأتقيائه فلا يرجعنا إلى الحماقة لأن خلاصه قريب من خائفيه ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق التقيا البر والسلام تلا سما الحق من الأرض ينبت والبر من السماء يطلع أيضا الرب يعطي الخير وأرضنا تعطي غلتها البر قدامه يسلك ويطأ في طريق خطواته أمثال سليمان الفصل السابع عشر لقمة يابسة ومعها سلام خير من بيت ملآن ذبائح مع خصام العبد العاقل يتصلط على الإبن المخزي ويقاسم الإخوة الميراثة البوتقة للفضة والكور للذهب والرب يمتحن القلوب فاعل الشر يصغي إلى شفة الإسم والكاذب يستمع إلى لسان مهلك المستهزئ بالفقير يعير خالقه والفرحان ببلية لا يتبرأ تاج الشيوخ بن البنين وفخر البنين آباؤهم شفة الفضل لا تليق بالأحمق فبالأحرى شفة الكذب بالشريف الهدية حجر كريم في عيني صاحبها حيث ما تتوجه تفلح من يستر معصية يطلب المحبة ومن يعيد الكلام فيها يفرق الأصدقاء الانتهار يؤثر في الفهيم أكثر من مئة جلدة في الغبي الشرير إنما يطلب التمرد فيرسل عليه رسول قاس لأن تلتقي بالإنسان دبة سكول ولا يلتقي به غبي في حماقته من يجاز عن خير بشر فلن يبرح الشر من بيته ابتداء النزاع كإطلاق الماء فدعي المخاصمة قبل أن تنفجر مبرئ المذنب ومذنب البريئ كلاهما رجس عند الرب لماذا يكون في يد الغبي ثمن لاقتناء الحكمة ولا لبى له الصديق يحب في كل حين والأخ يولد للشدة الإنسان الناقس العقل يمد يده للكفالة فيضمن في حضور قريبه ضمانا من يحب المعصية يحب الخصام ومن يعلي بابه يلتمس الدمار ملتوي القلب لا يجد خيرا ومتقلب اللسان يقع في السوء من يلد غبيا فلحزنه وأب الأحمق لا يفرح القلب الفرحان يحسن البرأ أما الروح المنسحقة فتخفف العظام الشرير يأخذ الرشوة من الحضن ليعوج سبل القضاء الحكمة أمام ذي الفهم وعين الغبي في أقاص الأرض الإبن الغبي غم لأبيه ومرارة لمن ولدته لا يحسن أن يغرم البريء وضرب الشرفاء مجانب للإستقامة من يحبس كلامه فذو معرفة وهادئ الروح ذو فتنة حتى الأحمق إذا سكت يحسب حكيما ومن ضم شفتيه يحسب فهيما ترجمة نانسي قنقر